كل ما اقعد ببايسكل بس انت ما تشتري لي. يلا هسه تصير البايسكل، يلا يلا ما علينا، يلا. وش منين الفلوس؟ منين الفلوس اشتري لك خرا باسكل؟ عندي فلوس اني؟ هاي ايش بيها هاي القبر؟ وش احنا منين نجيب فلوس؟ بس امي عندها راتب ما تقاعد بالشهر 200 لو 300 الف تساعدنا وتجيب لنا اكل بينا وشرب، ومنين فلوس؟ احنا منين نجيب؟ بس احنا كنا بنات قالات بالبيت. والله ما يخصني، كل صديقاتي عندهم بايسكل بس انا ما عندي. يلا انت تجيبي البايسكل. بيبي حتى انا عندي بايسكل. كل شيء منين اجيب لك بايسكل؟ يا الله منين اجيب لك بايسكل؟ عمي تصير البايسكل انا وتوته، انا اصير البايسكل مال ملاك وتوته تصير البايسكل مال موج. يما يعني شلون اصير بايسكلات؟ يعني انا اصير البايسكل مال ملاك وانت تصير البايسكل مال موج. شلون يعني؟ يا مين تعال صعد علي، ملاك تصعد علي وموج تصعد علي، بايسكلات تصعد. خب انا اصعد عليك. هاي البايسكل. بيك يما. يلا تعال يلا صعد، انا البايسكل مالتك. ايه انا البايسكل مالتك. ايه صعد البايسكل مالتك، صعديها. شلون؟ هاي الباسكل صعديها. شلون؟ صعدي بالباسكل مالتك، صعدي بالباسكل. عجب باسكل حلو. يلا روحي قدامي، طلعي. ديدي طلعي. اكو هار انه روح ما عندي. ديدي يا علي. دي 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 دي. توتي تردني البايسكلي اليوم انا عندي. انا شفت تردني البايسكل. تعال يلا يلا اول باسكلات، اول باسكلات. يلا خلينا نروح نقعد مكاننا. ليش تضربيني؟ ابومه. يما فدوى الرجل يسوي لنا تكه اليوم. قلبي فديتك ابو غير بيتي. تدللين. بعد عمري. شو مسوي لك؟ ما تقول شو مسوي لك؟ هذا بسيطة بحقك. يما تكه يسوي لنا. كلها بسيطة بحقك هاي والله. عافية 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 ايش تريد؟ الف عافية. الله يعافيك. عاد قلبي.